السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوان، هذا الفيديو هذا درتو خاص على واحد المعلومة شفتها البارح في التيك توك. غيخرجوا واحد القانون خاص بمدونة السير، واحد القانون جديد يلا غيخرج التطبيق ديالو في 10 في شهر 7 ديال هذا العام هذا ديال 2025، يعني في هذا الشهر هذا ما بقى والو، بقى له 4 ايام باش يخرج التطبيق. المهم راه يطبقوا القانون هذا على حساب اللي عنده شي طوموبيل وخلاها شي صاحب زعما، اولا المهم سلفها شي صاحب ولا خلاها شي واحد من العائلة ديالو، يعني راه يديروا فيها ملطه، فهمتي، فيها ملطه وملطه غليظة. يعني الاحسن بنادم اللي ما عرفش يبارطاجي هذا الفيديو ويعلم الاصدقاء ديالو ويدخل يتاكد في جوجل، فهمتي، يدير القانون يتاكد على هذه المعلومة هذه. المعلومة راه شفتها البارح غيطبقوها 100%. يعني الناس كيتشكاو منا، اسبانيول كيتشكاو منا، هذه خاصة عيب بالجاليه المغربية. حنا يعني كنعطيو هذه المعلومة خاصة بالجاليه المغربية اللي مقيمة بالديار الاسبانية، اما اللي في الدول الاخرى ما على بالنا شي بهم. يعني هذه كل دولة والقانون ديالها. هادشي هذا خاص يطبق اسبانيا، يعني اللي عنده طوموبيل وبغى يسلفها لصاحبو او يسلفها شي واحد من العائلة ديالو يمشي بها شي بلاصة ولا يسافر بها، يعني راه القانون كيطبق عليه، فيها ملطات غرضات، فهمتي. يعني بنادم من الاحسن يدخل يتاكد ويسول ويبارطاجيو هاد الفيديو هادي، لان المعلومة صحيحه 100%، وهادشي اللي كاين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنوا من الاخوان يعني اللي عنده شي صديق ديالو ولا شي حاجة يعلموه، وهادشي ما كاين.